سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن كفرة أهل الكتاب. اللهم لعن كفرة أهل الكتاب والمشركين والكافرين الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسولك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وزلزل أقدامهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا سميع الدعاء يا مجيب الدعاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا واجعل هذا البلد آمنا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفور يا ذا الجلال والإكرام يا مالك الملك يا سميع الدعاء. اللهم منزل الكتاب اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم
ونعوذ بك من شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنيهم بما شئت اللهم اكفنيهم بما شئت. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت عضودنا اللهم أنت عضودنا وأنت نصيرنا وأنت نصيرنا وأنت نصيرنا. وبك نحول وبك نحول وبك أصول وبك نقاتل وبك نقاتل. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. كل جار من أحزابه من خلائقه أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك عز جارك عز جارك وجل ثناؤك وجل ثناؤك. ولا إله إلا أنت ولا إله إلا أنت. اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعله الوارث منا. واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من المتقين واجعلنا من الناجحين واجعلنا من المفلحين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر المسلمين في كل مكان اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في الهند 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 يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا
ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا تقبل منا ربنا وتقبل دعاء إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.